ها حبيبي مو على بعضك أحس، ها حبيبي الخاطري لا تأذي نفسك، من الزعلك أنت، من السهرة أنت، مني تزعل؟ والله زعل الدنيا كلها ولا مكروهي مثلك. كريم العراقي شاعر خرج من قلب العراق النابض من بغداد، منها اتجه إلى العالم العربي، بدأ حياته بين الكلمات ليعيد ترتيبها وينطلق في شعره الذي تنوع بين الشعبي والفصيح. وجد ضالته في الشعر الغنائي، فعرف واشتهر من خلال قصائده المغناة. تعاون شعريا مع كبار المطربين العراقيين والعرب، وعرف مع رفيق دربه الفنان كاظم الساهر، حيث كتب له أكثر من 70 قصيدة وأغنية. ومن مصر انطلق بشكل أوسع، فهو صاحب المستبدة وناظم المحكمة والكثير من الأغاني التي غناها ولحنها الفنان كاظم الساهر. كن منصفا يا سيدي القاضي، ذنبي أنا رجل له ماضي. كن منصفا يا سيدي القاضي، ذنبي أنا رجل له ماضي. تجربة العراقي لم تتوقف مع الساهر، بل كان له تعاون مع العديد من المطربين والمطربات العرب المشهورين من المغرب إلى المشرق، وأثمر ذلك التعاون الكثير من الأغاني التي بقيت في ذاكرتنا وتميزت بالكلمة واللحن الجميل. الله من دلع النساء وكيدهن ومن جنونك يا حياتي، الله من دلع النساء وكيدهن ومن حصد العراقي الكثير من الجوائز، منها جائزة منظمة اليونيسف لأفضل أغنية إنسانية عن قصيدة تذكر التي لحنها وغناها الفنان كاظم الساهر. قدم العديد من الأمسيات الشعرية في أكثر من بلد عربي مثل الإمارات، في مؤسسة سلطان بن علي العويس الثقافية، حيث قدم هناك أمسية شعرية خاصة. شجاه الناس، شجاه الناس، أمشي ما إلوي الناس، شجاه الناس، شجاه الناس. أصدر بعض الكتب الشعرية، منها إصدار ديوان له في بغداد بعنوان كثر الحديث ويضم 100 قصيدة، وأيضاً تميز في إصدار الكتب الشعرية الخاصة بالأطفال، كما قدم أمسية شعرية خاصة في مركز عبد الرحمن كانو الثقافي في البحرين. دينك ما يهمني، دينك ما يهمني ولا القومية، المهم قلبك نظيف وبيك حنية، ومن هالات تعجب بيك البنية، عمر ولا علي لو عيسى لو آزاد تتبغدد علينا وإحنا من بغداد. العب كان صديقي وكان حبه الأبدي، بل كان حبهما حكاية البلد. كان من أهم أعمال الشعر كريم العراقي وضع كلمات الفيلم الغنائي الملحمي جلجامش، الذي هو من ألحان وغناء الفنان كاظم الساهر، وسيشارك فيه عدد كبير من الفنانين. يا أجمل من شعر كريم في أنواع لحنه، قالوا إنك تسهر معها، طبعا طبعا، قالوا إنك تسكن معها، طبعا طبعا.
جبيني اسبعها ضميني يا احلى امراتي لو صمتت قلبي يزنى وغضميني